انا وين؟ انا بالمطبخ وراي شاورما. خليكن معي تنحضر سوا تنشوف سوا كيف سيخ شاورما بينعمل. اكيد كثير ناس بتسال حالها طب الشاورما كيف تنعمل، كيف تنشك، كيف تنقع. ودائما بقول انه ما فيني اكل شاورما دجاج لان فيها توم. اليوم جاي اتعرف على او اقعد بعرفه كثير منيح بس اقعد مع شيف شربل تا سوا نطبخ سوا نتعلم كيف شاورما بتنعمل ونخترق ساندويشات بتعقد. عم بعوز بعدني اكل ساندويشتين بيعقدوا. فبلشت بالقلب هلا فيديو ساعتين بالمطبخ. احضروا معي شو صار من ساعتين لهلا. انا اعرفكم على شربل. موجود. وصور رح نشتغل اليوم. أكيد. فانت رح تكون عم تطبخ بساعدك، برجع بعطيك الكاميرا شوي، بترجع بتصورني، فانا رح نكون مع بعضنا. شربل دق لي وقال لي بتحدى انه فينا نعمل شاورما دجاج بلا توم. انا ما فيني اكل شاورما دجاج للاسف لانه كل الدجاج منقوع بتوم غير هيدي الصوص البيضاء اللي بتقتلني. فرح نعمل اليوم شاورما دجاج بلا توم. واحدة من الاسئله دائما بسالك كيف بيعملوا شاورما، بتشوفوا شاورما على السيخ يا حوراي. السؤال كيف بينعمل، قديش بده تحضير، كيف بينقع، كيف بينشك، وكتير اسئله اليوم رح جرب جاوب عليها مع شربل. اليوم حنعمل شاورما مثل ما حكي انتوني. حنعمل شاورما بدون توم، خصيصي اللي عنده حساسيه على التوم ما بحب التوم مثل انتوني. اليوم حنعمل نقعه، نستعمل نحن صدر دجاج وفخاد دجاج باللحمه. بنجهزهم بننقعهم. بالمبدا حينتقعوا 24 ساعه. اليوم حنسرع البروسيس، بدي شك السيخ وضوء اياها لانتوني قبل ما فل. سرع البروسيس شوي اكثر. حنعمل شويه تكنيك مشان النقعه تفوت بسرعه بالدجاج لانه هي مينيموم 24 ساعه، بس ما لازم تتاخر اكثر فيها. نحن بنقول ما لازم تنتقع اللحمه 4 ايام و3 ايام مثل ما مفكر العالم. 24 ساعه كافيه للدجاج و24 ساعه كافيه. ما فيك شيء قدام الكاميرا خلينا نبلش. فما كنت عارف انه هالقد رح يقلع. انا قلت بعمل انتروداكشن برجع بونجور شربل، عرفكم على شربل، تعرفتوا على شربل، خلصت. فرح نبلش دغري بالطبخه. ويلا الحقوني اولانجو واي تخبركم عن كل الشاورما واقول لكم انا وين. هيدا اهم شغله. شربل مهنا. انا صار لي كثير برات لبنان. اشتغلت بكثير مطارح بالعالم، عملت كثير كونسبتس برات لبنان. سو بيزيكلي انا شيف. بس على طول كنت مشتاق للبنان وللمطبخ اللبناني، وحبيت ارجع على لبنان واعمل هيك شويه مطاعم صغيره. عندنا 7 انواع بهارات كله من زين. كثير مهمه عمليه الزين لانه اليوم المطبخ فيه بقلبه باشن اكيد وحب والى اخره ونفس وما بعرف شو. بس انا بقول المطبخ سيونتيفيك مثل البيستري، لازم ينزين كل شيء كل الوقت. كان عندنا كزبره ناعمه، محلب، حلبه، ورق غار، كمون، زنجبيل ناعم، وهيك. واحد يعمل شاورما دجاج لكن بدنا البهارات. هون عم بعمل مزيجين من الخل. عندي خل ابيض وخل تفاح مشان نكهه. عندي شويه خردل مشان تمسك الصلصه لانه ما عندنا توم. اليوم بدي احط ملعقه خردل بس مشان تمسك الصلصه ويصير فيها تكستور وكونسيستنسي. عندنا حبه اورنج مشان ناخذ الزست تبعها. عندنا شويه عصير حامض وشويه رب البندوره تنلونها. هيدي هي. طبعا هذا الاورنج الابيض كثير بيعطي مرورة. بفضل شيله على الاخر لما نكون عم نغلي. خليني اوضح هيدي الشغله انه اليوم بارم كثير على مطابخ واجمالا الكل بيلقطها هيك بايده بكب. وهيدي يمكن من المرات القليله يلي بالجراماج، يعني عن جد مثل كانه بمحل باتيسري. شو الفرق او شو السر او شو الكالتشر تبعك يلي بتقول انه الرسم؟ بصراحه ببرمتي بالعالم تعرفت على كثير شفيه. اشتغلت مع 3 étoiles ميشلان باوروبا وباسيا. برمت على كل المطابخ العالم وتعلمت انه الكونسيستنسي بتجي من الميزان. اوقات بتعطي نفس الميزان لشيف بتطلع الطعم مختلفه. هون بيجي النفس، قد ايه بتقلي الثوم وقد ايه بتقلي البصل، قد ايه بتسخن حراره الزيت وقد ايه بتخففها. هذا اللي بيفرق بالنفس. بس كل القصه تقنيات طبعا وتركيز وفوكس وباشن على الطبخ.
شاورما، جيت انا طلبت ساندويش 5 دقائق اكلته ب10 دقائق، قديش اخذ شغل تيصير لحمه او دجاج او على السيخ؟ كتير بده شغل. اول شيء عم نجيب الدجاج لازم يتنظف مزبوط من جوا، ينشال العروق منه، قد ما فينا نخفف دهن. بس عم نحكي عن السيخ، وكثير مهم ارجع ركز على موضوع السيخ. مالنا قصه بالشطاره قديش بيكون كبير، في ناس بتعمله 100 كيلو 200 كيلو 300 كيلو، بس دائما بيرجع السؤال تبع اللي طالما كل العالم عم تقلنا حطوا اللحمه بالبراد، طب كيف هيدي اللحمه قاعده كل النهار برا؟ فاكيد اللحمه اللي جوا من بعد نهار كامل رح تنتزع. اكيد حسب قياسه للسيخ، هذا شيء اساسي، حسب قياسه للسيخ وطريقه الشوي. طبعا نحن عم نحكي هون على درجات عاليه، بتصور انتوني عم تحس فيها. اليوم حد السيخ في درجه حراره 300 350 وطلوع كمان، اذا بنقرب بعد اكثر، اذا نقرب بعد اكثر بنحكي عن 1000 درجه على النار. اليوم السيخ نحن عاملينه 30 سنتيمتر. 30 سنتيمتر. دونك انت برايك شايف من بعد خبرتك بالعالم لازم يكون السيخ ماكسيموم 30 سم، يعني هالقد. صار في معايير عالميه بهذا الموضوع. قديش بيكون تقله صار في تقريباً؟ فحوصات باوروبا على قلب الشاورما من جوا، خصوصا الشاورما بتكون كبيره، وصار في معايير. هاللحمه طازه منوعه امبارحه مشرحه، قطر هالقد شيء على 25 30 سنتيمتر. طبعا بنزيد كل ما ينقص السيخ بنزيد، ما بيبقى لثاني يوم. عم نحكي هايجين وتقنيات، وعم نحكي طبعا صحه العالم. نحن هذا السيخ بيتعلق على النار، بيتعلق قبل بوقت. نحن مش 12 عم نعمل خدمه 11 ونص، هذا لازم يبلش على نار خفيفه تتفوت حراره لجوا. سلو كوكينج من جوا قبل ما يبلش يستوي من برا السيخ، ضروري ضروري ضروري. طيب تعلمنا شغلتين كثير اساسيه، واحد ماكسيموم 30 كيلو، ماكسيموم 30 سنتيمتر باردون، ما لازم يكون كثير كبير. اثنين، ولا مره ممنوع منعا باتا، وهيدي صرنا 10 سنين بنحكي فيها، السيخ يلي اخر النهار بيخلص وبنحطه بالبراد لثاني نهار، هيدي ممنوع. فما تاكلوا شاورما الا عند الشخص اللي بتاكدوا 100%، او عنده كثير ناس عم تفوت وتجي لعنده، يعني السيخ رح يخلص، او اللي عنده ضمير اللي اخر النهار ما رح يردوا على البراد، رح يقصوا يعملوا سمبوسك او كبه او شو ما كان، بس ممنوع يرجع يشيلوا ويعلقوا ثاني نهار. نعمل اليوم شاورما دجاج مع كما. حنحط لها شويه ترفل. ونعمل شاورما راب. عم نستعمل خبز منقوشه بدون خميره، جدا رقيقه. بنخبزه على الصاج مباشره وبنحط له صوص. حتكون ان شاء الله كثير كثير طيبه. انا تعرفت على هالمحل شاورما باختراعات غريبه عجيبه. دائما كنت اقول شاورما هي كثير تراديشنال، مثل ما انت قلت دجاج مع توم ولحمه مع تراتور، بس شيف شربل اخترعت اشياء جديده. مثل شو؟ بصراحه لما بعمل هذا الكونسبت فكرت انه اليوم برجر بالعالم كان على الطريق بامريكا سنه 1800 كاتشب وموتارد. لقيت الشاورما، رجعت على لبنان لقيت الشاورما بعدها على الطريق قدام ازاز مفتوح، مع احترامي للكل غبره وكذا. لقيت انه هذا البرودكت بحق له مثل كل البرودكتس في العالم يتطور. طبعا بنضلنا بباز لبناني وبنضلنا بنكهه لبنانيه الاصليه. الكلاسيك عندنا شاورما لحمه مع تراتور ودجاج مع توم، وبلشنا نحط شويه صلصات. كل الصلصات اللي عندنا الباز تبع لبناني. نحن بنعمل مثل باربيكيو صوص بندخنها نحن، بس بنستعمل دبس خروب مدخن. بنحطها مع اللحمه والدجاج ولا اروع من هيك. نعمل شويه خلطات مع حر. رب الحر كمان نحن بنعمله، بنحط له شويه سبايسز، بنحطه على النار. هلا بعدين اذا بدكم بفرجيكم، وبنخبز الخبز عليه. الحر بيطلع سموكي. هيدا الساندويتش كثير كثير ادكتيف عنا. بصراحه لما حطيناها كنا مفكرين انه الدجاج مع سجق هي التوب. صاروا عم ينافسوا بعضهم، صار بفوتوا لعنا بيقولوا لنا اتوميك دجاج واتوميك لحمه. بتحمل الدينين قد ما حر، بس طيب كثير. بصراحه بعدنا بدنا نطول، بدنا نطلع هذا البرودكت، نوقفه حد البرودكت العالمي ونحكي شوي. بصيروا العالم ما يقولوا بس برجر، يقولوا بس كمان يقولوا شاورما. هيدي النيه بصراحه من شاورما اللبنانيه. ان شاء الله اكيد. خلينا نحكي عن الدجاج بيتفتح بيتقصقص بيتنظف، كله سفين. خففنا دهن في بقلبه فخار طبعا، بس ما فيها دهن بالخالص مثل ما انك شايف. مخففين كثير دهن منها على الاخر. وهيدا عم نسبح الدجاج، صدر الدجاج بقلب الصلصه. الصلصه ضروري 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 تكون بردت، يعني ما ينحط الخل سخن من بعد النار على صلصة الحامض لأن بتتغير طعمتها. طبعا ما يتغطس الدجاج
بقلب الصلصه هي وسخنه لانه دغري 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 بيزلق. بدكم تبقى جوسي، رشوا ملح قبل النقع. هذا الدجاج برشش له شويه ملح مشان تسكر لحمته من برا ويضل جوسي من جوا. اذا عم تعملوا شاورما لحمه بالبيت او دجاج فيكم تنقعوا بنفس الطريقه. اللي ما بيحب الثوم ياخذ هيدي النقعه، واللي بيحب الثوم يزيد له ثوم، وملحوا شوي اللحمه او الدجاج قبل ما تحطوا صلصه عليها مشان يضل جوسي تبعها جوا. بطاطا طازة قصة كتير رفيعة مشان ما تشرب زيت، بنحطها بس مشان تكشر. انتوا عم تاكلوا بتحسوا شوية قرقشة بقلب الساندويش. يعني بس اخبركم انه ما بده بصل وما بده ثوم وما بده شيء، قد ما طعمته قويه وحرام يجي شيء ثاني ينزع الطعم الاساسيه. مثل ما شايف انتوني، هذا السيخ اصغر من السيخ العادي. هذا السيخ صغير، نحن عادة بنحطه على الشاورما النصانية، بنستعمل عليه بنعمل عليه سبيشاليتي تبعنا، وهذا حيكون واحد من السبيشاليتي ان شاء الله حنصير ننزله يوم بالاسبوع. صار جاهز السيخ، هذا عليه تقريبا شي 9 كيلو ونص، من بعد ما طبعا حسن له منظره من برا. ضروري يصير هيك، مش انه هي بس قصة تحسين منظر، بس هي لما نقصه كله بسويت بعضه، بس تحطه على النار بيستوي بسويت بعضه. اذا تركناه شوي طالع شوي فايت بصير يستوي من برا يضل نايم من جوا. هلا حنحطه على النار على السيخ النصاني وبلش نشويه على نار خفيفة ونطرطه يبلش يستوي شوي من جوا قبل ما نقص. وما لازم غمق كثير. لا ما لازم تغمق ابدا، خليك على الوجه وقص دايركت. هيك شو ترايا؟ طب دقيقة بطل فينا انطر. بنسميه جورميه دجاج. مع واو، مع طعمة الاسيديتي بالاخر، قرصة الحامض بتحسه بالموتاد بس على الخفيف. توم ما في ابدا، ما في ولا طعمه اقوى من الثانيه. فيري جوسي، معبى مي ماكسيموم، عم يفقع من جوا. على 60 جرام خبرنا. ملحات اخوات. الحامض اقوى شيء وكتير كتير طيب. هيك كيف عم بقص. مندوق اكيد مندوق. لكن حطينا فيها دجاج، حطينا فيها الكما، حطينا فيها ترافل اويل، حطينا فيها خس، قرشة البطاطا وخبز القشطة. بدك تفسر لي كيف بدي اكل شاورما عادي من اليوم ورايح؟
ما بعتقد في كلمات بتقدر توصف. اصلا شفتونا بس قداشنا مش معقول سمبلسيتي تبع الدجاج، الجوسينس، الكما، شو هالخلطه، شو هالبالانس، الفليفرينج، الريدكسيون اللي عملها تبع الخل، قرشة الخسات خفيفة بتعطيها فريشنس، البطاطا. مرتاح بالاكل. انت كول وانا خلينا نفسر. مش معقول. واو. ديس يور ديس. ديس يور ديس. وبعدين في هيك طعمة الجريلينج تبع الجيش، يعني طعمة التحميصة تبعه اذا بدكم. بليز ما تظلم هالناس وما يجوا يقولوا لك سوري ما في منه. فاليوم اخترعنا فليفرز بعد ما خلصت، وان شاء الله بتيجوا لهون وبقول لكم ايمتى بصيروا موجودين عندنا تقريبا. تشيرز. طب تاني ساندويش. تاني ساندويش، بما انه حطينا شوية موتارد مع الدجاج نحن بنقعه، حنعمل وحدة على باز موتارد بس حيكون فيها عسل كمان، شوي سويت، هاني ماسترد صوص. لكن مثل ما شايفين عم ناخذ خبزة عن جديد على النار، نحطها، ندوب عليها شوية جبنة، هيدي جبنة اشقوان مبروشة. الدجاج صوب. عن جد ظلم ما كون حكيكم فيكم تدوقوا هيدا الشيء. روعة من الروعات. منه الشاورما العادي، منه ساندويش ستريت فود العادي. جورميه كتير طيب كتير طيب كتير طيب 3 مرات. فليفرز تبعه بتعقد، نوعية الدجاج، الخلطة، الميكس مع بعضه. بحس انه بس عن جد بس عم تكدوش عم تحس بالفليفرز. مش معقول استعمال هيدي الخبزة بتوصل لعندكم حتى لو ديليفري ما بدش اكيد. ديس يو ديس. واو. ما بقى اكثر من هيك. شيف شعب ميرسي. بليجر. انه وعدنا تعرفنا على بعضنا وعدنا نطبخ بالمطبخ اكل لبناني تراديسيونيل عتيق. رجعنا غيرنا اخر دقيقه وقلنا هات نعمل شاورما اليوم ورح نرجع نلتقي عن جديد. تعرفكم على هذا الزلمه اللي برا من العالم اللي بيطبخ باحساس اكيد وبنفس اكيد، بس حسيت في عندي حد كثير ساينتفك، بعتقد يمكن مشان هيك اسمه ساينتست نتورك. شاورما لاب. يعني. فيه بيفهم التكنيكاليتيز تبع الاشياء، اي صوص مع اي صوص كيف بيجمعوا مع بعضهم تيلزقوا على الدجاج مع اللحمه، كثير اشياء حكينا فيهم قد ما بقدر رح فرجيكم اياها. فبقول لكم باي باخي بثالث كاتشيب وميرسي ونتقابل الجاي.